السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم رجعنا فيديو جديد، تنسوش يا اخوان تدعمونا وتحطوا لايكات واشتراكات. هاي ما شاء الله الحمام، بس بنصور لكم الانتاج كمان. هاي الحمام طايرة كلها. هاي. قاعدين بنلين فيها. طار الريحاني ولا لا؟ هذا الفرخ ريحاني في الحمام، هذا فرخ طلعنا جديد قاعدين بنخرج فيه. هاي ما شاء الله الحمام. خلينا نصور الانتاج وبعدين بنرجع للحمام. قلنا نصور ايش الحمام بعدين نرجع للانتاج. هيا هيا طايرة. الله صلاة النبي. بلشت تشد هي، طلع فيها فرخ بضل يقطع. ما تقلب، طلع الفرخ شو سوى مع الحريشة. طلع الحمام من قوة الهواء، تحسها قاعدة بتسبح سبح. خلينا نصور الزق قبل ما هي حاطة. هي ضد بيضة هي. في نقلنا جزء الطباشري هان. هي تحتين فرخين، وفي كمان الطباشر هذول هي تحتين بيض. في اليهودية هاي على الحردون هذاك تحتيها بيض. في هان جزء سخسخنيات هي نقلناهن هان. في الهوم راي هاي على الشجرة، هي الشجر طاير. وفي هان اليهوديات هذول تحتين فرخين هاي، سكر عليهن. في الجزء هذول تحتين فرخين مكويات وشغلات. هان زق بين جزء طباشرة هيهن. وفي هان الجزء هذول في تحت الريحاني على المسودة، بس الريحاني طاير. هذول هن جواز. هاي الحام طايرة. قبل شوي جينا نصيد كشميري. هيا طلع هاي الشفر، طلع الشخطيق. طلع الحمام شو بتسوي. هاي ما شاء الله الحمام طايرة. هيا تنسوش يا اخوان تحطوا لايكات واشتراكات وتفعلوا زر الجرس حتى يوصلكم كل شيء جديد. كل شيء بنصوره بيوصلكم. هيا. هي بلشت تمسك اصلا، هي قاعدة بتمسك وتشد على الآلي. شدت هي. هي شدت على الآلي، مسكت عالي. بضلش معنا مساحة يا اخوان في الفيديو، فبدنا نفصل. تنسوش يا اخوان تدعمونا وتحطوا لايكات واشتراكات. هيدا تخلط كمان. طلعوا صلاة النبي. راحت راحت ساقت هي. نرجع لكم في فيديو جديد، يلا سلام.